كاين ابري كاين ليطاب الثانيه هي اريو تريونغلاسيون il a déterminé pour chaque photo la position exacte de caméra au moment de prise de vue aérienne ماشي اريو تريونغلاسيون هي déterminer la position c'est-à-dire les coordonnées x y z exact ديال الكاميرا فاش كنت كتصور في اللحظه اللي كنت كتصور بها في السماء. معنا هي دا في الاول كان غير كنحطوا داكشي هذه بارتي بيرو كنحطوا هاد التصاور هنايا كنخرج لك كنحطهم، ولكن هنايا في اريو تريونغلاسيون هي الكالكيل وبيان لا ديتيرميناسيون ديال لي كوردوني كنخرج كندير لهم لوفي في لوفي باج جي بي اس كندير لهم واحد النوتيفيكاسيون باج جي بي اس ومن بعد كنجيو للبيرو تنكالكيليو داكشي تنكالكيليوهم كنكاليوهم في الكوردون ديالهم. راه ما حتى في اوتوكاد نخدموا بها باغ عندنا شي كارت هكذا وكنحطها في اوتوكاد وكنديرها جيو فرونسمون وكنختار واحد 3 ولا 4 ديال لي بوين صافي كتحط في الكوردون ديالك اكزاكت سي لا ميم شوز. À disposition, on pourra déterminer l'orientation des images, créer des modèles stéréoscopiques ومن بعد من تنكالي واش كانوا في الكوردون ديالو تكري اوتوماتيك واحد موديل ستيريوكوبيك او بيان لا ستيريو فيزيون ستادير تكون عندنا واحد فوطو وحده فوق وحده كنحشروا ما بين كل جوج ب 80 ولا بيان سيكون حتى 80% كيفما نقولوا عندي سيمون procédé la procédé اللي كنتابعوا فيها الترينغلاس procédé de densification d'un niveau de point d'appui دخلوا في densification باش بحال ما خدموا المارشي ديال لي سي لا ميم شوز مثلا بغيو ديتيرمينو داك لي بوين جيومتريك سي لا ميم شوز بور لي كارت لان الديستونس اونتر لي بوين تكون كبيره بزاف ميمكنش نخدموها لوفيهم بالستاسيون توتال اونتيزا نونسون دي سيكونس دو ماس سباسيال. من بعد كتجي ليطاب ديال لا ريستيتيسيون هذه اهم ليطاب. لا هو مش اهم ليطاب هو الدور ديال هادشي كامل اللي خدنا من الصباح هو نصاوبو واحد لا كارت توبوغرافيك. كيفاش لا كارت توبوغرافيك صديق هو ملي كنشوفوا اي كارت توبوغرافيك كنصيبوا فيها مثلا بالنسبه هاد لابارتي كنديرو بالضبط كنشدو هاد لابارتي مثلا شي هذا باركين هاد لابارتي كاينه في الرباط هاد لاباركين كنشدو كنديسينيو عندنا باركين هادي فوا كنديسينيوها هادي طريق كنديسينيوها هادي كونستركسيون كنديسينيوها شي باركين ماشي شي كاين كنديسينيو هذا بلاج هنا بلاج كنديسينيوها كانت شي لين الكتريك كنديسينيو هذاك لين الكتريك واش مويا با ولا مويا لا طونسيون كل واحد بوحديتو كانت كونستركسيون كانت ايكول كانت شجره كانت اسباس فير اي حاجه كنديسينيوها لا بريز دو في ارينجينيا هاد لا ريسيدنسيون هي اي حاجه كان في الواقع في التيران كنديسينيوها كنحطها في الكارت هذه هي لا باز دو في لا سيستم انترفاس très dimensionnel. وهادشي كامل خاص نديسينيو très dimensionnel c'est-à-dire 3D فورما كوبل وتنخدموا هادشي بحال لا فورما كوبل ستيريوكوبيك هادشي اللي كندير ليه مصطفى هذيك 2D بلس D تيكال 3D هي اهم شي في الفوتوغرامتري عاودتي البال راه كل بارتي كندوي عليها لا ستيريوكوبيك بمعنى خاص تكون عندنا واحد فوطو وحده فوق وحده باش نشوفوا ديك لا بارتي ستيريوكوبيك ديك لا فيزيون 3D afin d'établir de top photogrammétrie régulière suivant la base des résultats وهاد لي شيء من بعد كنختار واحد لي شيء باش يكون داك الشيء ليزيبل. ها هو المقدار باش نخدمو داكشي كامل هو هذا الطابلو بالنسبه هذا هو الاورديناتور وهنا في هذا ليكرون ملي كنبدا نشوف بعيننا عينينا عاديين كيبان داكشي لدي ولكن ممكنش نستعملوا هاد لونتي سبيسيال من اجل هاد لا فيزيون كيبان داكشي اون 3 دي ستادير بحال كنا هاد لا زون هنايا اللي فيها الجبل هنايا كاننا نطلع فوق الطياره وكنشوف فيها فهمتي كيبان داكشي اون 3 دي فيزيون اون 3 دي. وهذه هي لا ماشين اللي كنديروا بها الديسا صافي هما لا ديتي البال هنايا وكيديسينيو دوك ديتا اي حاجه كيديسينيها تقريبا تكون شجره كيحط لك بلاصه فيها الشجر يكون بير كيحط لك بلاصه فيها بير فهمتي. بالنسبه لطابلو السامبلاج هو هذا شنو الدور ديال طابلو السامبلاج قبل ما نبداو نديرو لا ريستيتيسيون قبل ما نديرو حتى بريز دو في ارين اش كنديرو حتى طابلو دو ريستيتيسيون هاك الطابلو كنحطو فيه لا زون هي هذه مثلا كنكالكلو فيه لي لين ديال لي فول ولا هاد لي بون تنكالكليوهم
تنكالكيليو هاد لا ديستونس، تنكالكيليو هاد لا باز اريين لا ديستونس اونتر دو بريز دو في سكسيسيف، تنكالكيليو لو نومبر ديال لي فوتو و باغلين تنكالكيليو لو نومبر ديال لي فوتو كاملين، صافي تنكالكيليو فيها كلشي. و ابري هاد طابلو السومبلاج كيعاوننا باش نحطو لا فوتو. هذا واحد اللوسيال كنخدمو به لا ريستيتيسيون. وهنايا الارض البلا هو كاين اللي ندوه الاولاني، اللي ندوه الثاني، الثالث، الرابع، الخامس. وكاين هيا وديك الشونجمون هي هادي الشونجمون ليتيرالي هادي، والشونجمون لونجيتيدنال راه هي هادي، ولكن راه ما بيناش. راه تصور كاملين شي راك شي بالضروره باش تكون عندنا هاد الفيزيون في هاد لابارت كامل. كاين هنايا طابلو السومبل سي une carte papier au numérique، papier au numérique. غالبا نخدمو في الاول بابي باش نقدروا نكتبوا الملاحظات كاملين، ومن بعد كنحاولوا شي نيميريك pour présenter l'emprise de données afin d'établir un catalogue. catalogue تكون غير حط كتالوج بحال ما هذا تقريبا. وهاد الاخرين تكون عنده بزاف فونكسيون كوم سيبور دو كوموند. سيبور دو كوموند بمعنى هاد لا فوتو، هاد النيميرو ديال لا فوتو خاص تعطيه الاولى، هذه الثانيه، الثالثه. كيساعدنا باش نديرو بزاف ديال الامور، كيساعدنا باش نعرفوا شحال من ندلفوا، نحسبوا لا فيتيس ديال الطياره شحال، لا هوتو ديالها، كلشي كنحطوه هنايا. المهم هاد طابلو السومبلاج راه مهم، خاصنا نعرفوا شنو بالضروره. وهذا كيمكننا باش كيمكن اليوتيليزاتور المستعمل باش يفيريفي رابيدمون لابسونس او بيان لا ديسپونيبيليتي دوني دون ان ريجيون بارتيكولير. مثلا كنت عندنا حل الفوطو هنا ضايعه ما عرفناش فين كاينه، الطابلو السومبلاج هو كيساعدنا باش نعرفها بالضبط. من كندير التليفون بارقام ديال 1 2 3 4 كيبان لنا حل الفوطو ما كايناش، مش حتى نبداو نخدموا هاد الساعه باش لا سيرفيزيون ابري نقولوا لا كاين بروبليم. في اللون كنعرفوا واش كاين بروبليم ولا مكاينش. اي ابري كاينه كومبليمون سي دي فوا دابا فاش كنصوروا تيكون عندنا مثلا شي اوبجي ما بين مزيان، ولا مثلا شي حاجه مصوره هكذا كامل كنزوموا عليها ما كنعرفوش واش بير ولا شجره، تكون عارفين واش ضل هكذا ولا شي حاجه. اش كندير في الحاله كنخرجوا للتيران وكنفيريفيو داكشي اللي قال لك لا complément a pour objet de valider la restitution par rapport à la qualité du terrain pour l'intermédiaire d'un parcours de terrain. Le croyez qui m'accorde هذا complément qui m'accorde باش نفيريفيو la restitution par rapport à la réalité. Aussi c'est une étape très importante pour complémenter les levées de toutes les informations non visibles. باش حاجه ما كانتش مثلا فيزيبل ولا ديك البلاصه كان فيها دباب ولا شي بلاصه ما واضحاش هكذا، الكاميرا ما شفتهاش مزيان. اش كنديروا كيكون واحد لا فيزيت تيران وكنشوفوا دوك لي بوين دوت، مثلا شي حاجه يلاه كتبنا ولا شي كونستركسيون ما بيناش مزيان ولا اي حاجه ما بيناش مزيان كنخرجوا للتيران، ولا مثلا شي حاجه ما عرفناش شروكار ولا شي حاجه بحال هكذا كنخرجوا كنفيريفيو، ولا مثلا شي بوست الكتريك ما بينش مزيان ولا شي بوطو الكتريك ما بينش مزيان كنخرجوا كنفيريفيو، ولا في بلاصه ما عرفناش واش بوست الكتريك ولا كونستركسيون ولا شي شومبر ولا شي حاجه، خصنا نخرجوا نفيريفيو داكشي. وبيان زوجي ايتون اون كود كونستركسيون، مثلا كان زوجي اون كود ديال الكونستركسيون ما كنعرفش شنو هي لابارتي اللي غتبنوها لابارتي اللي ما غتبناش. في الحالات انا كنخرجوا نفيريفيو السيرتيان ونشوفوا لي بلون شنو هي لابارتي اللي غتبنوها لابارتي اللي ما غتبناش اللي كاينش بور اوستي كوريجي لي بوين. المهم اون جينيرال هاد الكومبليمونطور ديالها هي كنكوريجيو ديك لي بوين دوت الاماكن اللي شاكين فيهم اللي ما عرفناش بالضبط اش فيهم. لو بي ديال الكومبليمون هو كنفيريفيو داكشي كامل، لان ما يمكنش مثلا واحد لا بوين ما عرفناش فيها ونعاود اني نونسيون شي اخر نطلعو طياره تسمى تصور لينا على قبل واحد البوين هكا صغير. من بعد كاينه التوبونيمي. شنو التوبونيمي؟ جات من الاسم ديالها انه كنخرجوا للتيران وكان خاصنا نعرفوا كل التقسيم ديالها، كل ريجيون التسميه ديالها، كل جزء التسميه ديالها. التوبونيمي هي لي نون ديال اللي كانوا في لي كارت. التوبونيمي كونسيست en la validation des critères des noms géographiques. Donc, les noms géographiques etc. dans l'objectif de sa normalisation, conformément aux règles toponymiques en vigueur.
وهذه كنت بازاو على لي كارت اللي كانوا قدام، كنهزو منهم دوك لو نو، ولا كان شي بلاصه هكذا تزالت ولا شي حاجه هكذا كنسول الناس المسؤولين تماكن، سواء الشيخ سواء المقدم سواء الناس المكلفين تماكن، هما اللي كيساعدونا باش نكمل نديرو لا توبونيمي ديال لا زون. بالنسبه كتزاد السطر جديده سميتها اي حاجه سميتها. بالنسبه لا ريداكسيون هي فاش كنجمعوا هادشي كامل داك الطاجوج ستادير كاين تيتر لوتور التيتر ديال لاكارت، لوتور الشركه اللي كريات ديك لاكارت ولا الشخص اللي كرياها، دي لا دات دو كرياسيون ديال لاكارت، او لورينتاسيون ديك التوجيه ديال هداك لو نور كيكون، وجي دوك لي غري هما هاد لاكسيس اكس لاكسيس غريك، وهذا هو ولا ليجون. هادشي هادو هما المكونات ديال لا كارت توبوغرافيك مجموعة في كلمة طالدوج. لا ريداكسيون دو بريزونطاسيون كارتوغرافيك دو جيوغرافيك لي الو توبونيمي نشاط جيوغرافيك بريفيري. المهم دابا الدور اللي هاد لا ريداكسيون شنو هاد لا ريداكسيون كنت صايبناها في لا بارت ديال لا ريداكسيون، بعد كنزيدو هاد لا توبونيمي صاوبناها في لا بارت ديال لا توبونيمي، ابري كنزيدو هاد المفتاح، كنزيدو هاد لي كري، كنزيدو هاد لي كوردوني، كنزيدو تقريبا شي كامل كنزيدو. المهم هذا هو الدور ديال لا ريداكسيون. وكاينه اخر ايطاب هي كلاش امبريسيون، صافي هي كتجي الايطاب ديال ملي كنامبريمو ديك لي كارت تقريبا لا فوتوغرامتري هادشي اللي فيها تري امبورطون. المهم داكشي راه ملخص مزيان، راه ماشي حاجه طويله. هاد ليستات هاد الويد كتاب خاص يتحفظوا بحاجه تحفظ الديفينيسيون ديالها، وابخي ان شاء الله غنعملوا واحد لا غينيون سير زوم، ولا عنده اي تساؤل ولا اي شي حاجه يكتب لي كيسيون ديالك بحال الورقه، وملي غتكون ان شاء الله لا غينيون غادي نشرح لكم الديتاي اللي محتاج اي حاجه مرحبا، والتوفيق ان شاء الله.